اهلا، لاباس عليكم؟ كلشي هو هذاك. كنتمنى يا ربي تكونوا مزيانين. كي دايرين مع رمضان؟ ها هو اليوم 22 في رمضان، بدينا كنوجدو داكشي د العيد. المهم تحضيرات العيد راه كتعرفوا، جليلبات، كسيوات ديال العيال ديال الدراري، كنوجدوا الحلوى. انا ما كنوجدهاش صراحه، كنشري بلاطو د الحلوى. حنا كنديروا داك الرغيفات معسلين حتى هما. هادشي اللي كاين. كي دوزتو هاد رمضان؟ كنتمنى تخليو لي في les commentaires كي داز عليكم هاد رمضان. انا بعدا جاني دغيا داز، هو في الاول داز شوية قاصح، ولكن من بعد الحمد لله ولفناه. كنتمنى من سيدي ربي هاد السيمانة اللي بقات نكثروا فيها الصلاة والدعاء، وربي يعطينا على قد النية ديالنا وعلى قد الافعال ديالنا، ويحيد عنا ربي ولاد الحرام وبنات الحرام. هاد النهار هذا المهم خرجت قضيت شحال من حاجه، واليوم صبحت الشميشه، لقيتوني غادي نخرج بنتي للجردة، نديها للجردة تلعب البيكالا، حيت مسكينه ما كتلعبش. ولكن ماشي دابا، حتى نديها للسوايع، دير واحد الساعة ديال السوايع ولا ساعة ونص، ومن بعد نديها تلعب شي شويه، تضرب فيها الشمس. حتى حنا ضرب فينا الشمس هاد الشتا اللي دازت، المهم شوية ماشي بحال اللي كانت. المهم الحمد لله هادشي اللي كاين. خليكم معايا، دوزوا معايا هاد النهار هذا. يلا تهلاو. هادي حنا فطرنا دابا وسالينا، وعاد انا جيت باش نشوف التليفون، لقيت راسي ما نجيكم صريحه، شحال من فيديو كنسجل نص نهار الاولاني ونص نهار الثاني ما كنصوروش، كنسى والله الا كنسى. باقي التيك توك انا كنت active في التيك توك بزاف، يعني كدير story صافي فيه دقيقه، 2 دقائق، 3 دقائق صافي كتحطو. اليوتيوب لا، اليوتيوب القليلة خصك 10 دقائق، يعني خصني ندير نهار كامل. انا كنسى، نجيكم نيشان، عرفتي شحال من فيديو عندي فيه النص وما كنكملوش. المهم قبيلاتي نكمل لكم النهار كيفاش دوزتو. قبيلاتي جي لا بعدا فين كنت ماشا، ديت بنتي للسوايع، من مور السوايع ديتها لعبات، مشيت تسخرت، داكشي اللي خص الحليب، داكشي ديال اللي كتحتاج. من موراها ديتها لعبات في الجرده بالبيسيكليت ديالها لعبات، ولكن كان البرد صراحة ما قدرتش نخليها بزاف، جبتها. المهم جيت للدار، ضروري كدير دوره في الكوزينة كتشوف شنو واجد شنو ما واجدش. وجدنا واحد بيتزا دغيا، ولقيت السيدة اللي معايا دايرة معقوده، ولكن ما عجبتنيش، قلت لها عاودت، عاد عاودتها انا درتها. صافي هادشي اللي كاين. فطرنا، كتعرف واحد كيفطر كيخصو يمشي يصلي الصلاة ديالو، التراويح ديالو، الله يتقبل. هي ديك باش جيت دابا فتحت التليفون لقيت راسي ما كملتش فيديو، قلت نكمل لكم دابا ونشارك معكم واحد التجربة اللي دزت منها، تاخذوا فكرة وصافي. حيت الواحد من كتشوفوا شي واحد وقعت له شي حاجة وانتم كتقدر توقع لكم، كتكون عندكم واحد الفكرة. المهم انا وقع لي واحد المشكل ديال فقر الدم حاد، كان وقع لي ما كنتش عارفه في نص رمضان، في نص شعبان كنت صمت واحد النهار وكنت مرضت فيه. قلت علاش انا الصيام ما كيغلبنيش، كيفاش وقع؟ صافي دوزت داك النهار بالكشايف، يعني انا الصيام ما كيغلبنيش، ولكن داك النهار غلبني. صافي لا غدا صبحت مزيانه بقيت هي هذيك. جا رمضان النهار الاول، النهار الثاني ضربني الرواح، ضربني جاني الحلاقم، كنحس براسي فيه السخفه، قلت واقيلا غير الترويحه ديال الترويحه مع الحلاقم مع الصيام وقع لي هادشي. مشيت عند الطبيبة وهي قلت لها الحالة ديالي، الاعراض اللي فيا، السخفه، راسي كيحرقني، القلب ديالي كيضرب. عطاتني تحليله ديال فقر الدم، قالت لي شحال باش درتي فقر الدم؟ قلت له انا نسيت راه مده. عطاتني التحليله، كنلقى راسي لا ماشي درت تحليله لقاو عندي من 11 حتى ل 6. هذيك البنت اللي في laboratoire قالت لي اختي هادشي راه عندك طايح بزاف. مشيت عند الطبيبة في البلاصة، قالت لي راه هادشي اللي وقع لك راه طايح لك بزاف، هاد فقر الدم راه خصك تكون في الانعاش. قالت لي وباقا كتحرك؟ قلت لها الحمد لله، قلت لكم ما كانش الصيام ما غاديش نعرفو. عطاتني urgent، قالت لي الفصيله ديال الدم ديالك؟ قلت لها ما عقلتش، قلت لها انا كانت عندي من كنت كنحبال ولادي كانوا كيعطيو، كانت عندي في البسطام، دابا راه ما بقاتش عندي. قالت لي لا ضروري خصك، انا عارفاها ولكن هما ما يمكنش يشوفوا لك الدم الا بالفصيله ديال الدم، اما يشوفوها في la carte ديال laboratoire اما تعاود التحليله. كانت ديك الساعة السبت واقيلا. Laboratoire مشيت لقيت laboratoire سد، حيت laboratoire كيسد في الوحده. مشيت la clinique، الطبيب عيطت la clinique، داروا لي التحليله la clinique عيطوا laboratoire، جاو هزوا التحليله، كيكونوا عندهم مع بعضياتهم. المهم مشاو داروا لي التحليله، جابوها لي في البلاصه، ربع ساعة جابوها لي. لقاو لي التفاصيل، لا عرفت الفصيله ديال الدم. عادي تبدا الرحلة ديال الدم، خاصهم يشوفوا لي الدم اللي عادي الفصيله ديالي. والسبت والحد مشكله. واخا هكاك الحمد لله لقاو لي الحد في العشية تلقى لي الدم ديالي والاجراءات وداك الشيء. 2 في الصباح دخلت عملت الدم. المهم هي الطبيبة عطاتني 4 د الخنيشات، 4، وانا لقينا حنا غير جوج، حيت الحالة كانت عندي urgent. قالوا لي اللهم داك جوج ولا بلاش. صافي دخلت درت هذاك، دخلت مع المهم دخلت درت داك الدم، بات ديك الليلة تما. صافي وليت المهم في البلاصه، سبحان الله، ملي كيدوزوك الدم الخنيشه الاولى الثانية كتولي تحس براسك شويه. لا غدا جيت بحالتي. 6 ايام قالت لي الطبيبة ما تصومش شي 5 ايام، وانا ما كنصومش، والى يومنا هذا من كنصبح ماشي هي ديك ما كنصومش. من بعد شي 3 ايام درت عاوتاني التحليله، عاوتاني درتها من مور الدم، لقيتها من 6 ولا 300 ونص. يعني قالت لي الطبيبة مزيان، ولكن قالت لي راه باقي خصو يزيد يطلع، يعني على الاقل خصو يكون عندك واحد 10، 10 ونص، هذا هو اللي خصو يكون عندك. يعني قالت لي دابا ما يمكنش نزيدو لك الدم، حيت مستحيل، الدم ما كيتعطاش في هذه الحالة هذه، كيتعطى الا كانت شي حاله urgent. دابا انا ما بقيتش urgent، صافي الامور بدات كتقاد عندي. وهي تعطيني واحد القريعات ديال الدم، هما ماشي ديال الدم، هما واحد الدم دايرين، باقي ما جبتهمش يلاه، حيت ما كاينينش في les pharmacies. يلا لقاو لي 4 وانا خصني 6 باش ناخذ traitement ديال الشهر كامل. المهم راه باقي في la pharmacie. وعطاتني، قالت لي واش خصك دغيا حيدك من الدم؟ قلت لها خصني دغيا، انا ما خصنيش نبقى معطلة. هي تعطيني واحد القريعات كيدوزو في العرق، خصك جوج مرات في السيمانة خصك ديرهم، خصك كل نهار ساعه، كل نهار خصك تمشي، خصك تبقى ساعة المكان يدوزو لك داكشي في العرق باش دغيا الدم هو هذاك الحديد كيطلع. هادشي اللي كاين. الحمد لله، الصيام كما قلت لكم نعمه، راه كيفلتر الذات، كيصفيها، وإلا كاينه شي حاجة كيبينها، كونوا اكيدين. حيت دابا انا شنو وقع لي دابا؟ حيت الذات ديالي فيها فقر الدم من صمت، الدم ما لقاش، الذات ديالي ما لقاتش منين تقوت. وما انني انا الطبيبة قالت لي كيفاش انت باقا 6 خصك تكون في الانعاش؟ قالت لي الله يستر، قالت لي الحمد لله، قالت لي الذات ديالك صحيحه. وفعلا انا الماكلة حيت كناكل ماكله صحية بقيت واقفه، وداك اليومين اللي كانوا كيقربوا على الدم بقيت كنشرب في les jus، في البربه، في شحال من حاجه. هادشي اللي كاين، جيت نتقاسم معكم هادشي اللي وقع لي. الله ينجي اي واحد، ولكن راه المرض ضروري، راه المؤمن مصاب. الحمد لله يا ربي، كنعرفوا من الواحد من كتجي شي مرضى كتعرف بقيمة الصحة ديالك، بقيمة شحال من حاجه، قيمة انك كتنوض الصباح ما كتخرج ما كتسخاف والله العظيم انا دابا شحال من حاجة كتوقع لي في الحياة كنقول واويلي انا كنت هذيك الحاجة بسيطة كنتعصب عليها. راه ما تعصب ولا حتى شي حاجه، الحمد لله. الواحد كينوض الصباح كيخرج، وشحال من واحد الله يستر ما كيشوفش، شحال من واحد ما كيقدرش يزيد، شحال من واحد كيدير ال dialyse. واحد خصو يشكر الله بالليل والنهار. هادشي اللي كاين، جيت نتقاسم معكم التجربة ديالي. المهم باقي الجزء الثاني غنزيد نكمل لكم على شنو اللي درت وفين وصلت في هذا الشيء وكيفاش كنتعالج من هذا الشيء. انا دابا الا كنت مزيانه كنصوم، ما كنتش مزيانه ما كنصومش، حيت باقي كناخذ ال traitement ديالي. باقي خصني نسول هاد الايام اللي فطرت فيهم شنو خصني، واش خصني نرجعهم ولا نخرج عليهم فدية. المهم الا كان عندكم اي فكرة كتبوها لي في commentaire. وعواشركم مبروكه وعيدكم مبروك مسبقا. دعيو معايا باش نولف على اليوتيوب ونبقى نحط لكم كل نهار، ما عنديش مشكل، انا نحط لكم اي حاجة بكل جرأه وبكل يعني مزيانه نحط، قبيحة نحط، وباقي عندي ما نحط لكم، والله الا باقي الجديد. خليكم متبعيني، واللي دخل عندي يدير لي يبقى يتبعني ويدير لي j'aime. تهلاو.